امشي ليك قفاصه، انتم اغلبكم 56، لا تسوون هاي السوالف، يلا امشي منا يلا. اخويا السلام عليكم. وعليكم السلام اخوي، اهلا وسهلا بك. اخويا محتاج 2000 دينار اعبي بيها بنزين، التك تك ما بيها بنزين وبيتنا بغلط جيبه بعيد. اخويا صدق كذي بس 2000؟ تفضل هاي 3000. اخويا انتم اهل مدينة الصدر اهل كرم وطيب، والله يوفقكم ان شاء الله، رحم الله والديك. خاف تحتاج اكثر، الله عليك اذا تحتاج قل لي. رحم الله والديك اخويا ما قصرت، الف رحمه على والديك. السلام عليكم اخويا. السلام ورحمة الله حبيبي. اخويا بيتنا بعيد ومحتاج 2000 مال بنزين رحمه لامك. خدمتك حبيبي، بنزين خانه بنهاية هذا الشارع، شو اقول لك؟ ها؟ لا اخويا اريد افول من الشارع. مال الشارع وسخ. والله بوع على العداد. ها؟ لا اخويا هذا يقرا غلط. شو صرت اصفر؟ وانا ابو تك تك كلن طاقات جواي. عبرهن علي.